السلام عليكم احبابنا، اليوم نحكيو على la circulation في l'Algérie. Déjà الحاجة الاولى اللي bizarre ما فهمت، la circulation هي المعنى تاعها في الصح كي تكون تمشي، حنا مديناها على كي تكون حابس. جاب لي ربي لتما اللي صارت الغلطة وما فهمناش لتما المعنى تاع الصح باش نتقدموا. يا عجبة، في نيويورك ولا واشنطن الجناس كامل تما كاين طوموبيلات، كاين العواد، كاين الفيلوات، كاين ناس à pied وما تصراش circulation. حنا في وسط Alger لهنا شحال من واحد كان داخل وعاود ولا بلا ما يقدر يدخل. L'Algérie c'est le seul pays اللي تقدر تقول فيه هاد الكلمه. ولا غير تلاقيت مع مراد في troisième position تاع l'autoroute، كانت تما شوية circulation. كاش منها؟ وين كان رايح هذا؟ وين؟ هو كان رايح القبة وانا مولي بن عكنون وتلاقينا. شو عطيته عقليه، normalement ان شاء الله ما يطلقش المراة يا خويا. فاكم الوقت normal تما؟ اه لا، كانت مغلوقه. كل واحد كيفاش تقاس بال circulation، كاين اللي مساكن. اه وليك يا سي مراد. شكون هذا اخو؟ هذا وليدك يا سي مراد. الله اكبر والله. تزوج وعنده طفل. سبحان الله، والله غير كبر يا ها. يا بابا قول لي وين كنت؟ انا تزوجت وما حضرتش لعرسي، هذا وليدي زاد وما شفتوش، وين كنت يا بابا؟ والله غير العوام هذوما اللي غبتهم يا وليد، وتعرف 5 سنين وانا في circulation تاع بن عكنون، 4 سنين وانا في circulation تاع بير مراد محينك، و6 سنين الاخرانيين تعرف وين؟ ولا غير هنا في الدخلة تاع الحومه. هذا يا جدك، سلم علي، على بالي ما اسمح تعرفوش. لي. سلم على جدك، سلم. فاش نحير انا c'est que نهار يحبوا ما تكون circulation ما تكونش، جاب لي ربي يديروها زكاره ولا كيفاه. شوف مسحق يما يماها مغلوقه ب circulation، دير لي barrage هنا، دير لي barrage هنا، وزيد لي واحد في هذه النقطة هكذا. بصح هذه طريق وحده، اللي يجوز على ال barrage هذا يجوز من هنايا. اي normal، ماشي مشكل. هذه النقطة هذه مولفه تكون مسرحه. في هذه النقطة هذه ما ديرليش barrage، دير لي بوليس زعما يجوز بيدو هكذا، الناس automatiquement يحبسوا باش يخزروا فيه، تولي circulation. ايه بصح النقطة 25 شوية صعيبه، واسعة بزاف هذيك. يا ودي سهل، هنا شوف دير لي واحد à droite هكذايا يزير بكروستو comme quoi en panne، يطلع ال capot برك، الناس automatiquement يحبسوا وتتغلق، problème تاع تقرعيج. وبالنسبة للنقطة 42؟ تما شوف دير لي accident بصح من الجهة الاخرى parce que تتغلق من هنايا automatiquement، كيف كيف problème تاع تقرعيج. هذا بالنسبة ل l'autoroute، وبالنسبة للطرق الفرعية؟ هذيك صعيبة يا اخو، هذيك اللي كنت نخمم فيها يا اخوان. جبنا ربي نديرو سباق تاع فيلوات ونغلقوا الطريق. Bon les barrages على كل حال الهدف تاعهم هو الحفاظ على الامن، تما معليش شوية circulation، بصح ال problème c'est que الزطله راهي تدخل، دخلوا même بومبات. كاين ثاني واحد الحاجة c'est que juste مور ما تخرج من ال circulation مقلق يديروا لك رادار. من بين الاسباب ثاني تاع ال circulation هما les travaux في النهار en plein غاشي. انا خممت في واحد الحل، قلت ن proposer بالك ما فاقولهاش. حبيبي جاتني واحد l'idée، وشنو على كل حال مانيش sûr منها انا. معليش تفضل قول، راني نسمع، تفضل. قلت انا في عود تخدموا الحفاري تاع الطريق هذوما في النهار كي يكون الغاشي ومن هنايا، علاش ما تخليوش هذه الخدمة هذه في الليل؟ هكذا ينقص الغاشي وتكونوا à l'aise، هكذا باش ما تجينيوش كامل الناس. بي من انت génie، كيفاش جاتك l'idée هذه؟ والله غير هكذا برك يا هو. من انت تستاهل جائزة نوبل يا جيمي التوفيق، ارواحوا تسمعوا l'idée هذه يا معينك. ما نعرف est-ce que شفيتوا لها، واحد الوقت حبوا يقضيوا على ال circulation في العاصمه، داروا خط اصفر تاع الاستعجالات على la droite وعلى la gauche، شوف ديك الفهمه، داروا خط ازرق تاع الطوموبيلات اللي رافدين اكثر من ثلاث عباد. هي هاد la technique مليحه، بصح يديروها في les autoroutes اللي فيهم كاش 8 ولا 9 les voies، ماشي اللي فيها ثلاثة ومين داك زوج كيما تاعنا. بصح انا فاش حرت c'est que هذاك الوقت جوزوا لنا عباد في التلفزيون هضروا هكذا. بسم الله الرحمن الرحيم، نشكروا الدولة بزاف بزاف اللي دارت لنا الخط الازرق هدايا، وان شاء الله راه يقضي على ال circulation كامل. ونحيي بزاف يعني ال génie اللي جات وليدي هديه، ونطلبوا منهم يزيدوا لنا خط واحد اخر هكذا واحد ما يزيد يمشي فيها. Mais هاد الشيء خلى الناس يكرهوا يخرجوا يحوسوا، de préférence تقعد في الدار ولا تخرج تحوس في الليل. يا سبحان الله، شوف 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 جبل هذاك شحال شباب. واش من جهه؟ واش من جهة هو؟ اوه ليك تبع يدي يا خو. بصح يدك يدك، وين راهي يدك؟ هاي ليك، شوف شوف، اسمع la voix تاعي، هاوليك تحت القمر، هاوليك هاوليك. اه او جبل ربي، ماشي جبل هذاك. اوه. يا ودي هذه الطوموبيل تاعنا راهي مقاريه غير قدامنا هنا، ما تمسخرش بينا. بانت لك جبل؟ سبحان الله، ولا غير تبان جبل يا خويا. الوقت تاع ال circulation تقدر تستغلوه في بزاف حاجات. كاين اللي اسمح لي يا خو، واش راك خابط لي نتايا؟ قلت لك سيس، شوفوا شو يقول. ودوز علاش حطوني منها؟ هذاك راه هكذاك. هلكتها كاع يا خو، هاي لك. الشامبو تاعي. يا صاحبي يا. ما يلعب. انا اللي يعجبوني هما la catégorie تاع المثقفين اللي يستغلوا الوقت تاع ال circulation في حاجات مفيده. اما j'adore la lecture، عبالك انا المطالعة ساكنت لي في الدم. عبالك من الدار لهنا شحال قريت؟ 200 pages. الحاجة اللي نكرهها في ال circulation هذه هي هاي مغلوقه منا يا خو، روح من الجهة اللي من هي يا خويا. دوك تمشي منها. يا بدي روح، اخرج اخرج يا خويا. هاي لك، هذا ما كان، هاي حبست منها. سبحان الله، يا وليك الجهة اللي منا بدات تمشي يا خويا. حتى في الطريق وما عندنا الزهر. المعنى الحقيقي تاع الحرب البارده ماشي اللي صرات بين الروس والامريكان، لا لا، بصح في circulation كي تكون طريق فيها deux voies و chauffeur منا، ومن بعد هذوك الزوج طرقان يولوا طريق وحده. هاد le moment ما تنفع غير تكنيك وحده، c'est que تكوف روحك وتلعبها ما شفتوش. او هم على كل حال شحال من مرة راحوا. بالعقل بالعقل، ماشي يشوفك، بالعقل. راحوا راحوا راحوا. Bien sûr، من داك لابد يكونوا les bagarres في circulation، بصح انا اللي يعجبوني هذوك اللي يضربوا وشنو داخل الكرار. صبر، واش بيت جدك؟ راك حاب طير انت؟ قال لك حاب طير. كيفاش انا تغلق في الطريق؟ يا انت راك غلقت طريق. ايا راح تربح على روحك. حاجة عندك زهر، طريق فتحت. انت اللي عندك زهر. نوض شوف. سبحان الله عليك، الناس يرجلوا يرجلوا من بعد يهربوا في الكراس. شنو؟ يا سبحان الله، واش كاين؟ جبهة الشيطان يا خويا، روح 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 روح. ادخل هم ادخل. راك مسامح يا خويا. كانت هذه الحلقة تاع ال circulation، j'espère تكون عجبتكم. Rendez-vous تاعنا ان شاء الله في حلقة واحدة اخرى. كان معكم انستينا، الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش.